بكم ومرحبا بكم قناتكم طبخ وتدابير للعالم. اليوم البنات حبيت نشارك معكم الوصفة هذه تاع بركوكس تاع الخضرة. بركوكس تاع الخضرة هذا نديروه هذا بالقمح الكامل. voilà هذا بركوكس هذا نديروه هذا مفور هذا donc بالقمح الكامل، donc هذا marron هذا. نروحو نوريكم المقادير. هنايا عندي الخضرة، ديري الخضرة اللي عندك. donc واش درت انايا؟ زوج حبات تاع زروديه، زوج حبات تاع la courgette، حبه تاع بصل، زوج حبات تاع الباذنجان مع حبه تاع اللفت. هنايا عندي la carcasse تاع ال poulet، عندي زوج حبات تاع طوماطيش، حبه تاع طوماطيش concentrée plutôt مغرف تاع طوماطيش concentrée نص، فلفل اسود، مغرف تاع بابريكا مع الملح. ما عندك la carcasse اللي عندك تاع ال poulet ولا تاع la viande اللي عندك. هنايا عندي ال mélange تاع العدس مع لوبيا، هذه لوبيا الكحلوشه. donc وعندي زيت نباتيه. نروحو directement نبداو نديروها. donc الحاجة الاولى اللي نبدا بها، درت الماء يغلي، ندير عليه هنايا هادو les légumes secs هادو. donc نخليهم هكذا في الماء هذا اللي غليتو، نخليهم de côté هكذا، نخليهم de côté. دوكا نروحو نوريكم كيفاش نديرو البركوكس نتاعنا. donc voilà خديت القدرة هنايا، نروحو نشعلها، ندير عليها هكذا واحد 3 مغارف تاع الزيت. نروح نجيب الخضرة هذيك اللي قطعناها صغار ونبدا بها. donc voilà كيفاش ندير نطيب كلش. donc ندير الخضرة هذه نفرغها. donc درت الخضرة هذه، دوكا نجي ندير la suite. حاجة سهلة كيف كيف. درت باقي تاع الخضرة، نروحو نقليو المقادير هذه واحد 5 دقائق باش نروحو نمرقو la cocotte نتاعنا. voilà بعد ما قليت المقادير هذوك مليح، هاولي كيفاش جا. donc نزيد هكذا شوية تاع la lumière باش تشوفوه. هاولي كيفاش قليناهم. دوكا نروحو نمرق la cocotte نتاعي. بسم الله. الماء هذا يكون هذوك لوبيا هذيك مع العدس، نديرهم هنايا ونرجع نص ال bol. درت نص ال bol لهنايا، ندير عليه شوية تاع الزيت. هاوليك هكذا مغرف تاع زيت، حطيتي زيت زيتون ولا زيت نباتيه. ندير عليه شوية تاع الملح، ما نديرش بزاف parce que هذا ماشي هذا industriel، هذا تاع الدار. ونزيد ندير عليه شوية برك تاع الماء، نخلط المقادير هذه. ما نديرش بزاف خاطر الكوكس تاع القمح الكامل ما يحبش بزاف تاع الماء. donc نخلط المقادير هذه، نخليه يتشرب الماء هذاك، ونروحو نفورو البركوكس نتاعنا. فرت مليح الكسكس نتاعنا. هاوليك ندير عليه هكذا وطابط الخضرة هذيك، ندير عليه هكذا مغرف تاع زيت الزيتون. voilà مغرف تاع زيت الزيتون هنايا، نفرغو directement داخل القدرة. لازم تفيريفيو بلي الخضرة تاعكم طابت très très bien. نزيد عليه واحد فلفل هكذا حار، نحركو هكذا مليح. نجيب la carcasse هذاك شوية تاع اللحم هذاك تفتتيه وتزيديه لهنايا. نزيد نطيبو واحد 10 دقائق. voilà كيفاش تجي المرقه تاعو. نزيد له برك يتشرب 10 دقائق ونطفيلو ونوريكم le résultat. Donc voilà، هاوليك البنات البركوكس نتاعنا هاو طاب très très bien. بركوكس القمح الكامل بالخضره طيبناه، قلت لكم خليتوه حتى تشرب bien المرقه هذيك، ما درنالوش بزاف، وجا بالخضره صحي مليح. Donc حنايا المنطقة القبائليه نديرو عليه هكذا زيت الزيتون. Voilà، كي تجي تاكلي ديري له هكذا un filet تاع زيت الزيتون الفوق، ومن بعد vous allez l'accompagner، تاكليه هكذا soit بالبصل ولا بالحر. Donc هاوليك كيفاش جا. Donc انا je préfère نحب نديرو شوية يجي هكذا شوية جاري، ماشي زقف مليح باش ما يوجعكمش في الكولون، ولا خاطر lendemain تلقاوه بلي تشرب المرقه هذيك مع les bouts de viande هذاك، ولا حبيتي ولا ما حبيتيش ما ديرولوش الحر هذاك. هاوليك طاب. ان شاء الله برك تعجب لكم الوصفة هذه. ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo. Merci، au revoir.